اهل النجف الثوار الابطال مستمرين وباقين وباقين ابطال الثورة. هاي تصعيد يوم الخميس، رافضين لرئيس الوزراء الجديد، ونريد رئيس وزراء وطني، ما نريد رئيس وزراء تابع للذيول. باعوا هاي قرب ثورة العشرين، الابطال ابطال الثورة، باع ابطال الثورة، باع ابطال الثورة، باع ثورة عبر الاهداف الخاطئة.